الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء. مين خلقنا؟ الله. مين بيرزقنا؟ السماء. مين بيرزقنا؟ السماء. مين بيرزقنا؟ السماء. أين الله عز وجل؟ بالسماء. شو اسم نبينا؟ محمد. شو اسم أبوه؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. شو اسم أبوه؟ عبد الله. اسم أمه؟ آمنة. اسم مرضعته؟ حليمة السعدية. أين ولد؟ في مكة. القرآن؟ كلام الله. شو كلمة توحيد؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله. عبد الله ابن عبد ابن مطلب ابن هاشم ابن عبد المناف ابن قصي ابن كلاب ابن ملا ابن فاع ابن كعب. ابن كعب ابن لؤي الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين على الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. توصل فصل لربك وانحر إن سعيت والأبصار. حافظة أسماء العباد الأربعة؟ عبد الله بن عمر، عبد الله بن عباس. عبد الله عباس عبد الله الزبير عبد الله عبد الله العاص. أسماء بنات النبي صلى الله عليه وسلم؟ عبد الله. فاطمة. فاطمة وزينب ولطية والبابا وأم كلثوم. وأم القاسم عبد الله وعبد الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم بني؟ شهادة الله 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 محمد رسول الله. الصلاة. الصلاة والزكاة صلى الله حج البيت استطاع لا سبيل. لله. ليش تحفظ القرآن؟ لله.